السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين. إن شاء الله تمساح جيدة ربنديكم مساء كما عودناكم على قناتنا المتواضعة. اليوم بنتكلم عن أسباب كثيرة جدا ومشاكل كثيرة حصلت، وكثير من الناس فقدوا قنواتهم في اليوتيوب. فنشوف أسباب اللي خلى اليوتيوب يغلق هذا القنوات أو يتم إقفال القنوات. بعض القنوات مش كلها، ولكن هناك كمية هائلة ورقم كبير جدا تم إقفالها في اليوتيوب. فيا جماعة دائما وأبدا فأحيانا بنكون عندنا سبب مشاكلنا، وأحيانا هيكون سبب ليس منا ولكن يتم انتساب هذا السبب علينا. فنجي نشوف يا جماعة هناك أناس كثير أو قنوات كثير أو أصحاب القنوات كثير جدا بيشكوا إن تم إقفال قنواتهم في اليوتيوب في هذا في يومين هدول. فمشكلة كبيرة جدا. فنجي نشوف المشاكل اللي خلت أو أسباب الموضوعية أو أسباب اللي ممكن يخلي يوتيوب يقفل هذا القنوات. يا جماعة السبب الأولى كما هو وارد في المنتدى اليوتيوب اللي هو استخدام محتوى المعاد. يا جماعة دائما وأبدا يا ناس يا أصحاب القنوات دائما وأبدا انتباه إلى إرشادات المنتدى أو إرشادات اليوتيوب، فهذا ضروري جدا لكي لا تتعرض لهذا الموقف. مخالفة إرشادات اليوتيوب يا جماعة، فاليوتيوب في هذا السنة أو في السنة الجديدة طلع قرار جديد وقرار صارم جدا. فأي غلط يا جماعة يتم دفعها تماما، يتم دفع الغناء أو يتم دفع الثمن غالي جدا. فلذلك لا مجاملة فيه كما هو كان في السابق. فلذلك يجب عليك عدم تكرار في هذه الأخطاء، عدم تكرار هذه الأخطاء مرة أخرى. والأخطاء هو يا جماعة المحتوى المعاد استخدامه وشنو يا جماعة. وفي خطوة ثانية يا جماعة اللي هو الأشياء الفاضحة أو الكلام الغير مرضي اللي هو كما ورد في منتدى اليوتيوب. محتوى المعاد استخدامه وأشياء لا يليق أو إساءة في اليوتيوب، فهذا هي من ضمن الأسباب اللي بيخلي إن يوتيوب يقفل في القنوات. فقبل اليوم كان هناك بعض الإنذارات لكي تعلم أنك أو قناتك بخالف إرشادات يوتيوب، ولكن من نهاية السنة اللي فاتت 2023 كانت هناك بيان أو إشعار إن سوف لم يكون هناك أي إشعار ثاني في القناة إذا خالفت منتدى إرشادات اليوتيوب أو إرشادات اليوتيوب. فلذلك فإذا تم إقفال قناتك فربنا يعوضك، ولازم تراجع نفسك ما هو السبب أو من كان السبب في إقفال قناتك. فأكيد أنت السبب، لأنك لن تنتبه إلى منتدى إرشادات اليوتيوب أو إرشادات يوتيوب. فلذلك لأنه يوتيوب تحدث كثيرا أن لم يتم نشر الصورة كما هو كان وارد تقريبا في شهر 12 هذا الكلام أو في شهر 11 في ليس متأكدا، ولكن من بين شهرين هذين يا 12 يا أما 11 10 بهذا الشكل. فكان هناك إشعار بيتحدث عن عدم استخدام الأمور اللي خالفه، وكانت الإشعار واضحة جدا. ولكن للأسف بنستخدم دائما، أحيانا بنكون متعمدين أو أحيانا بسبب الأخطاء. فالأخطاء دائما واردة، ولكن لازم تكون حذر، لازم تكون حذر أنت كصاحب القناة لكي لا تقع في مثل هذا الأمور.